أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا فقال يا ايها الناس علمنا منطق الطير واتينا من كل شيء إن له الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والانس والطير فهم يزرون. Right قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمن لكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رَبِّ أبزعني وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وعلى والديّ وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين صدق الله العظيم